ثاني، وكل أخ عربي أخي. هكذا تحشد مصر الموارد والإمكانيات والمعدات لنقدة أخواتها في ليبيا وفي المغرب، وهكذا تؤدي مصر الدور الذي عليها كشقيقة كبرى، وهكذا تقوم مصر دائما بواجبها، وتخترع مصر اختراعا جديدا لم يكن مسبوقا، حيث تم تحويل حاملة الطائرات العسكرية المسترال إلى مستشفى ميداني، وهذا اختراع جديد من أجل الإنسانية لتحويل المعدات العسكرية إلى معدات إنسانية. وهكذا تستلهم مصر حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: ترى المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. قلوبنا مع أشقائنا في المغرب وليبيا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.